في حصتكم، حصة زيتنا في دقيقنا. دقيقنا. اليوم راهي معنا الشيف أمل. أمل. في حصتكم، حصة زيتنا في دقيقنا. دقيقنا. اليوم راهي معنا الشيف أمل. أمل. شكون أمل؟ أمل ma belle-sœur. مش ta belle-sœur دوكا. هذا كنت نهضر على ma belle-sœur ليندا. ليندا. ليندا ليندا. عسلامة مشاهدينا الكرام في حصتكم، حصة زيتنا في دقيقنا. اليوم راهي معنا الشيف أمل. أمل، oh non، oh non. ليندا. رجعي روحك أمل، تعيشي. Non, je Juste peux pour pas. l'émission. Désolée, je suis désolée, سامحوني. عسلامة مشاهدينا الكرام في حصتكم، حصة زيتنا في دقيقنا. اليوم راهي معنا الشيف ليندا. شيف ليندا، مرحبا بك، مرحبا بك ليندا. الله يسلمك، merci, c'est gentil. يسلمك. واش وجدتي لنا اليوم ليندا؟ قولي لنا. اليوم وجدت sirop d'amande، sirop d'amande.